الله أكبر الله الله أكبر. سننادي في وجه الظالم كلا كلا يا شيطان، لن يتراجع بل سيقاوم من يتسلح بالإيمان. سننادي في وجه الظالم كلا كلا يا شيطان، لن يتراجع بل سيقاوم من يتسلح بالإيمان. الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر. سننادي في وجه الظالم كلا كلا يا شيطان، لن يتراجع بل سيقاوم من يتسلح بالإيمان. سننادي في وجه الظالم كلا كلا يا شيطان، لن يتراجع بل سيقاوم من يتسلح بالإيمان. الله الله أكبر الله الله أكبر. في بلدي